منبه صوته عالي فوق عقلي وترتيباتي. يوم المقابلة فكرني بأول شغل في حياتي. مهندسين كتير جدعان وبيسعوا للوظيفة، خبرتهم في الحياة مفيش زي الورقة النضيفة. آخر CV في ايدي باسم نور عبد الكريم، ورقة مذكرات من نص وقعت بتاريخ قديم. نور كان الكبير على بنتين اتنين، بالمسؤولية عمره ما اشتكى طول السنين. صحابه دايما بيلوموا وضغوط كتير عليه. يا ابني هتعمل ايه بالعلم وبالدراسة هتبقى ايه؟ سؤال عارف اجابته في عمره في يوم محيره. امه دايما في ظهره بتسنده وتصبره، بس فجأة مرض ابوه بقى ياكل فيه ويكسره. لازم يلحق اخواته وبيته قبل ما يخسروا. نزل ورشة ابوه وقال للناس هنسى العلام. شهور واتقال عليه اسطى زي ابوه تمام. بالسر كان بيذاكر والدكاترة قدروه، عرفوا ظروفه ومشاكله في الغياب استحملوه. يوم ما استلم الشهادة كان طاير فوق السما، مهندس ميكانيكا قد الدنيا. انما خبر وفاة ابوه كان رصاص هتقتله. كتر همومه من صغره قدرت يومها تصبره. الورقة قلبتها وفي عقلي بقول ده مش هيقع، وللوظيفة خلاص اخترته لانه جدع. لا انا هتحط على الهامش ولا هقبل اكون عالرف. دي الدنيا بتمشي عشان احنا في نفس الصف. انا بسبق بتحدى ظروف انت ما بتعيشهاش، ودور هو لا يمكن يوم هيكمل غير بدور هي. ميعاد المقابلة جه، متحمسين نشوفه واسمع منه اكتر عن حياته واحلامه وظروفه. بس المفاجأة كانت ان نور ما طلعش راجل. في بنت قدامي بتقول لي اهلا، ما بقتش فاهم. سألت باستغراب اسمك نور عبد الكريم، ردت عليا بابتسامة اهلا وانت مين؟ سألت تاني ليك اخوات؟ ردت ايوه بنات وانا المسؤول عنهم من يوم ما ابويا مات. اتصدمت من الاجابة، نفس كلام السطور وجوه عقلي الف صوت بيقول لي مش معقول. ازاي كانت في ورشة؟ ازاي كانت سند؟ ازاي كانت رجولة لبنت اصلا مش ولد؟ ازاي عمال الرجاله يقولوا ليها يا ريصه؟ ازاي هقول اخترت ست اخترت مهندسه؟ جوايا صوت بينكر السؤال قبل الاجابه، بينكر التردد وبيؤمر بالاستجابه لصوت العدل فيا ويفكرني باختياري. عشان قدامي بنت يبقى هغير قراري. عيب وعار عليا وليها لازم اعتذر. ازاي ما بين افكار مريضه قديمه بتأثر؟ عقلت واديت لنور ورقه مذكراتها، قلت لها اني عارف كتير قوي عن حياتها. مبروك عليكي الشغل ومتاكد هتنجحي، واتمنى نكون صفحه في حياتك فيها تفرحي. لا انا هتحط على الهامش ولا هقبل اكون عالرف. دي الدنيا بتمشي عشان احنا في نفس الصف. انا بسبق بتحدى ظروف انت ما بتعيشهاش، ودور هو لا يمكن يوم هيكمل غير بدور هي.